بالليل بيكون في هدوء كتير، ولهيك بنسمع أصوات لأشياء ما ممكن نسمعها بالنهار. آه؟ مم. آه؟ مثل هذا الصوت سمعت بابا صرصر صرصر. إلمو، أنت قلدت صوت الصرصور، ها؟ شو؟ صرصور؟ صوت صرصور الليل. هاي حشرات صغيرة بتعمل أصوات بالليل. صوت صوت الصرصور الصغير. هلأ فهم إلمو. مم. إلمو ما رح يخاف من هذا الصوت. مهم. بابا، كمان هذا الصوت. هذا بخوف إلمو. آه مم. أوه، هاي بومة يا إلمو. ومثل صرصور الليل كمان، البومة بتنام بالنهار وبتصحى بالليل. شو؟ معقول بابا إنه البومة بتصحى في الليل؟ مهم. بومة، مرحبا بومة. إلمو ما رح يخاف منك. وشو بالنسبة للأصوات التانية؟ إلمو ما رح يخاف منها، لأنه إلمو بيعرف هاي أصوات شو. ممتاز. إلمو، إذا في ليلة من الليالي حسيت بالخوف، فيك تستخدم طريقة التنفس اللي علمتك إياها حتى تهدى وترتاح. مهم. بابا مثل هيك، باخد نفس مهم. بيطلع الخوف. وهاي الدبدوب الصغير رح ينام جنبك على المخدة. وتذكر، البابا والماما نايمين بالغرفة اللي جنب غرفتك، وإذا احتجت لشي بتقدر تنادي علينا وبنجيك فوراً. اتفقنا؟ ماشي بابا. جاهز للنوم؟